السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله في قناة جولانور للكروشيه. اليوم حنشتغل هذه التلبيسة الجميلة، تلبيسة علبة المناديل. بصراحة على نمط مفرش للترند اللي هو بالورد الجوري. أنا سويته على نفس النمط، رائع جدا وجميل. طبعا بس أوريكي أنا اخترت آه، الكلينكس اللي هو يجي كيس، وبتكون بهاي الطريقة. تمام، تتوسع. بعدها حنضيقها ويصير الورد بهاي الطريقة جميل ورائع. هنا الربطة بفيونكة، وخليت بالأخير حطيت للفيونكة لولو. صراحة جميلة ومميزة، وطريقتها بسيطة وسهلة. حنشوف خطوات العمل خطوة خطوة. طبعا التلبيسة لها قاعدة مستطيلة حنبدأ بيها، ثم اللي حنبدأ الجسم اللي هو داير ما يدور حنعمل أعمدة، ثم في النهاية الجزء الثالث اللي هو ورق الشجر، والجزء الأخير اللي هي الوردات. فهي عبارة عن 4 خطوات. الخطوة الأولى عمل المستطيل بقاعدة مين؟ علبة الكلينكس أو علبة المناديل الورقية، ثم الجسم اللي هو داير ما يدور أعمدة، والجزء الثالث الورق، والجزء الأخير الوردات. سهلة جدا. وبعدين هنا كيف نعمل هذا الحبل، كيف طريقته، شو أوريكي الخطوات. حنبدأ بسم الله. طبعا بالنسبة لهذه التلبيسة أخذت معايا بكرة، وبقي من البكرة هذه الكمية. بكمية هذه التلبيسة بقيت هذه الكمية. وأيضا كان باقي من الأصفر لما عملت المفرش، وكان باقي من الأخضر لما عملت أيضا كمان المفرش. فباقي عندي من بواقي الخيوط حنستخدم. طبعا أنا حستخدم لون تاني. تمام، أنا حبدأ باللون هذا مع الورد الوردي، واللون الأخضر لون الورق. فهذه اللي أنا حستخدمه. حنبدأ أرقام الخيوط اللي أنا استخدمتها، اللي حابة أنا حكتب لكم في بداية الفيديو جميع الأرقام الألوان المقترحة اللي حابتها، إذا حبيتي نفس حقي. حستخدم أيضا إبرة رقم 4 ومقص وإبرة تنظيف. حنبدأ بسم الله. طبعا هنا قاعدة المستطيل. تمام، القاعدة قاعدة المنديل. فنلاحظ هنا هي هذه القاعدة. حبدأ بعدد من السلاسل. هتعملي سلاسل بالطول المناسب للتلبيسة أو للغلاف. تمام، هنبدأ أشتغل عدد من السلاسل بإبرة رقم 4. سويت العقدة وحبدأ أعمل سلاسل 1 2 3 4. أنا حكمل عدد معين وأقول لك. طبعا أنا بدأت للقاعدة عدد من السلاسل، وصلت إلى 36 سلسلة. 36 سلسلة. أنت على حسب علبة الكلينكس اللي عندك، سواء إذا كانت كرتونة أو كيس، على حسب العلبة. يعني ما تلتزمي بعدد السلاسل، التزمي بخطة العمل، كيف طريقة العمل. تمام، لكن ما تلتزمي بالعدد، وإنما على حسب علبة الكلينكس اللي عندك. فأنا دحين بدأت ب36. بعدها حزيد 3، 1 2 3. هاي الثلاثة ارتفاع. ألف الخيط حول الإبرة وآجي. لاحظي بس هنا لازم تنتبهي لي. أنا حبدأ بطريقة مش من هنا، يعني حاعمل دحين العمود، بس حاجي أقلب هاي السلاسل. شوفي السلاسل فيها هنا في الخلف. فآجي أحسب 1 2 3 4. بالخامسة أدخل وأعمل ألف الخيط حول الإبرة، وأدخل هنا في هاي، شوفي الحلقة، أدخل هنا وأعمل عمود. أطلع بلفة. الآن ألف الخيط حول الإبرة وأطلع من لفتين ثم من لفتين. صار هاي الحين العمود الثاني. ألف الخيط حول الإبرة، أروح من الخلف. شوفي هي السلسلة هنا هاي الأمامية، لكن أنا أبغى اللي بالخلف. شوفي هنا حدخل إبرة هنا. ليش؟ لأني أنا أبغى هنا حتى القاعدة شكلها سلسلة. لاحظي هنا سلسلة، وأيضا في في تحت هنا سلاسل. علشان لأني أنا حبدأ هاي المستطيل بعد ما أنا أكبره، لازم حاشتغل داير ما يدور. فأبدأ أعمده بهاي الطريقة.
أرجو أنها تكون واضحة وتعلمناها في فيديوهات سابقة. تمام، بهاي الطريقة. تمام، أنا حكمل هاي الأعمدة إلى نهاية السطر. انتهيت من سطر الأعمدة، السطر الأول. نلاحظ أهو، لا تخافي إذا كان صغير، وإنما أنت نلاحظ إنه حيمتط، فلازم تكوني واضحة. فأنا أول ما كملت 36 خلاص انتهيت، ارتفعت 3 واشتغلت أعمدة. حتشوفيه صغير أهو، ناقص مثلا بنانة، لا ما حيكون صغير، وإنما أصلا هذا النوع من الخيوط اللي تمتط. هذا أنا استخدمت كوتون جولد. الآن إيش أسوي؟ حرتفع سلسلتين وألف الشغل، وأروح عند العمود الثاني. هاي السلسلتين ارتفاع نعتبرهم عمود، وأروح عند السلسلة الثانية أو العمود الثاني وأشتغل عمود، أروح عند اللي بعده وأشتغل عمود، واللي بعده وأشتغل عمود، هكذا. لاحظي بهاي الطريقة خلاص إحنا عرفنا كيف طريقة عمود بلفة. أشتغل طبعا بس التأسيس اللي هو الصعب، لأنه إحنا اشتغلنا قلنا في الخلفية، خلف السلسلة، في الحلقة الخلفية اللي خلف السلسلة. الآن الأدوار حنشتغل، الآن السطر هذا الثاني حشتغله عمود، وأيضا حرتفع سلسلتين وأشتغل سطر أعمدة، حشتغل سلسلتين وسطر أعمدة إلى أن أغطي هذه القاعدة بالكامل. أغطي هذه القاعدة كامل، يعني حعمل عدد من الأسطر من الأعمدة إلين ما أغطي القاعدة. أنا حشتغل عدد من الأسطر. طبعا أنا بالنسبة لهنا اشتغلت، حتشوفي هنا الأعمدة أهو، أجي أحسب 1 2 3 4 5 6 7 8. أي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. اشتغلت 10 أسطر، اشتغلت 10 أسطر. وطبعا ما تلتزمي بالعشر أسطر، بتشوفي على حسب القاعدة اللي عندك تشتغلي عدد من أسطر الأعمدة. اشتغلت 10 أسطر. نشوف بالنسبة للغلاف أو علبة الكلينكس، بتشوفيها غطت ماذا؟ غطت العلبة، مش بالضبط وإنما شوية أهي، ممتاز. إذا 10 أسطر تكفي لعمل هذه القاعدة. الآن حنبدأ داير ما يدور. كيف حنشتغل؟ بعد ما أنا خلصت 10 أسطر أرتفع سلسلتين بنفس المكان، أجي أدخل هنا وأعمل ماذا؟ عمود. تمام. الآن دحين نشتغل بالعرض بهاي الطريقة. هنا العمود صح، هشتغل 2 عمود في هاي الفراغ، 2 عمود، 1 2. أروح عند السطر الثاني هشتغل هنا عمودين، هاي 1 2. اللي بعده السطر الثالث هنا هشتغل أيضا عمودين، يعني بكل سطر حنشتغل بالنسبة للعرض هنا حنشتغل عمودين عمودين بهاي الطريقة. حكمل هنا العمودين وأرجع. نلاحظ هنا بكل سطر اشتغلت عمودين. تمام. بالنسبة للعرض هنا آخر سطر الآن هنا عمودين. تمام. الآن في راس السلسلة هنا، هاي السلسلة هنا راسها حشتغل 2 عمود، هاي الزاوية يعني هاي 1 2، يعني في الزاوية حنشتغل 2 عمود. بعدها حاجي هنا العرض، الطول اللي هنا، الطول هذا حشتغل فوق كل عمود عمود. اها، اجي هنا هذا العمود اشتغل فوقه عمود، فوق العمود الثاني حشتغل عمود. لاحظتي؟ طبعا يسهل عليكي لانه هذا اللي بدأنا. شوفي هنا السلسلة، على طول تشوفي السلسلة حتيجي تشتغلي هنا عمود. طبعا حشتغل هنا عمود فوق كل عمود إلى أن أصل عند الزاوية هذه. وهنا انتهينا من 10 أسطر. تمام. نلاحظ أنها غطت ماذا؟ قاعدة الكلينكس، سواء العلبة أو إذا كان عندك كيس. القاعدة خلصناها. الآن حنشتغل الجسم داير ما يدور. كيف حنشتغل الجسم داير ما يدور؟ أنا هنا عند زاوية، هاي الزاوية الأولى أعتبرها،
حرتفع أول شي سلسلتين وبنفس المكان حشتغل عمود، فصار عندي 2 عمود. الآن عندي هذا السطر، لاحظي هذا اللي بالعرض، الآن في كل سطر حشتغل عمودين. نلاحظ هنا بهاي الطريقة، شوفي عندي هنا هذا السطر حنشتغل عمودين، هذا السطر حنشتغل عمودين، عمودين، وهكذا، يعني من البداية إلين النهاية. حنشوف هذا السطر الأول حنشتغل 2 عمود، السطر الثاني هنا حنيجي ندخل هنا في الفراغ ونعمل 2 عمود، السطر اللي بعده 2 عمود. طبعا أنا حشتغل إلى نهاية هذا السطر. اشتغلت بكل سطر 2 عمود، وصلت إلى السطر الأخير حشتغل أيضا هنا 2 عمود. تمام. الآن الزاوية فين؟ أهو هنا، شوفي هاي السلسلة، هذه السلسلة حدخل فيها وأشتغل 2 عمود في الزاوية عشان يصير دوران. بعدها الآن بالنسبة لطول المستطيل، هنا حنشتغل فوق كل عمود عمود. نروح هنا نشوف هنا عمود، حشتغل فوقه عمود. تمام، هاي عمود. اللي بعده أيضا هنا عمود، حشتغل عمود. اللي بعده عمود. طبعا حشتغل عمود إلى أن أصل عند الزاوية هذه. طبعا اشتغلت هذا السطر كامل أعمدة فوق كل عمود عمود. الآن هنا وصلت عند آخر عمود اللي أنا أعتبره زاوية، هنا حشتغل 2 عمود. هاي 1 2، لأنه أبغى دوران زاوية. تمام. بعدها أروح بالعرض بهاي الطريقة. حشتغل هنا بالعرض ماذا؟ كل سطر حشتغل فيه 2 عمود. هذا السطر الأول 2 عمود. أروح للسطر الثاني، أهو هذا السطر الثاني حشتغل أيضا 2 عمود، والخيط الزايد يمشي معايا، وبعدين أسويه بأبرة التنظيف. السطر اللي بعده 2 عمود. طبعا أنا حشتغل هنا 2 عمود إلى أنا أصل عند الزاوية، حشتغل 2 عمود هنا في الزاوية اللي هنا في راس السلسلة، وبعدها حشتغل أعمدة في كل عمود إلى أن أوصل عند النهاية. طبعا كملت هذا اللي بالعرض، ثم اللي بالطول عندي السلاسل داير ما يدور. الآن باقي لي آخر عمود، حشتغل عمود وأجي أقفل بغرزة منزلقة في راس السلسلة الثانية. أهي قفلت. تمام. نلاحظ إن إحنا اشتغلنا، طبعا خلاص إحنا كده خلصنا داير ما يدور. الآن الدور الثاني، لا تخافي، هو حينطوي، حيطلع لفوق زي ما أنا اشتغلت هذا. أهو طلع لفوق، لأني حشتغل الآن بدون تزايد أبدا. خلاص الآن ما في تزايد. حشتغل سلسلتين أعتبرهم عمود، هاي أعتبرهم عمود، أروح عند العمود الثاني أشتغل عمود. الآن فوق كل عمود عمود، خلاص بدون أي تزايد. حرتفع بهذه الأسطر من الأعمدة بهذه الطريقة إلى أن أصل إلى الطول المناسب. طبعا أنت بتشوفي على حسب ارتفاع عندك ماذا، علبة الكلينكس. مثلا هاي العلبة أنا بهاي الطريقة، مثلا في علبة تانية أكبر. أنا اشتغلت عدد من الأسطر، هنلاحظ هنا بعد ما أنا عملت القاعدة عملت عدد من الأسطر. أحسب 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 سطر. طبعا أنا خليتها أعلى من وين؟ أعلى من علبة الكلينكس. هشوف عشان تعرفي. نلاحظ، شوفي أنا عملتها أعلى بتقريبا ب4 أسطر، أعلى من ارتفاع أهي 4 أسطر، أعلى من ارتفاع علبة الكلينكس ب4 أسطر، يعني الزيادة 4 أسطر. ليش؟ لأني أبغاها تلتم. لاحظي بهاي الطريقة تلتم حول الفتحة حق خروج ماذا؟ الورق المنديل. فبهاي الطريقة عشان تنضم بهاي الطريقة. لاحظي أهي، أرجو أنها تكون واضحة. فأنا حبدأ أشتغل داير ما يدور. أول شي أعمدة،
بعدها ارتفع سلسلتين واشتغل داير ما يدور أعمدة، ارتفع سلسلتين واعمل اسطر بهاي الطريقة بدون اي تزايد. يعني كله فقط حشتغل اعمدة داير ما يدور. تمام، حتشتغلي حترتفعي. طبعا انا عندي هنا 13 سطر، انتي على حسب الزيادة اللي عندك. طبعا انا زودت 4 اسطر عن ارتفاع علبة الكلينكس اللي عندي، فانتي ارتفعي 4 اسطر او لما تشوفيها بحيث انها تلتم. يعني مش لازم تكون كاملة. يعني ال4 اسطر ممتاز، انا حسيتها. يعني انا زودت اول شيء سطرين زيادة، حسيتها حتكون كتير مضمومة لداخل وما حتكون الفتحة ظاهرة. فأنا حسيت ال4 أسطر زيادة عن طول الارتفاع ممتازة. فأنا حكمل إلين ما أوصل إلى الطول المناسب، وحنبدأ الجزء الثالث اللي هو الأخضر، والجزء الأخير بعدين الورد. وطبعا بعدين حنشوف كيف طريقة عمل ماذا الحبل اللي أنا عملته. نكمل هذا إلى أن أصل إلى الطول المناسب. الآن انتهينا من التلبيسة من الجسم. طبعا خلاص مناسب. وقلنا إنه إحنا سوينا 13 دور: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. طبعا أنت بتعملي الأدوار المناسبة لك. طبعا حقص الخيط وأرفع هذا الخيط. لاحظي أنا رفعته. الآن طريقة التقفيلة اللي تعلمناها اللي تكون نظيفة بحيث تبان السلسلة، نشوف مع بعض. اللي علمتك إياها كل مرة بعلمك إياها. نلاحظ أدخل من هنا في هاي السلسلتين، صح؟ أنا حدخل في هذا العمود، حدخل هنا. تمام، من تحت السلسلة بهاي الطريقة أشد. نشوف هنا السلسلة هذه، أدخل هنا بالنص وإلى الخلف. تمام، فتكونت عندي هنا سلسلة. نلاحظ نشد إلين ما نشوف مناسب. تمام، بعدها نمسك وننظف، ندخل الخيط بين الخيوط. أول شي أثبت، وبعدها ندخل ما بين الخيوط. تمام، رايح جاي بهاي الطريقة. أقص الخيط الزايد. وبهذا خلصنا الجسم، عشان نبدأ دحين بالجزء الأخضر. نبدأ الجزء الأخضر. طبعا أنا كمان عندي بواقي لخيط. حنبدأ من مكان ما انتهينا. هنا حدخل الإبرة. تمام، حرتفع سلسلة وبنفس المكان حعمل حشو. الآن 3 سلاسل، أترك غرزتين وأجي عند هنا الثالثة وأعمل حشو. 3 سلاسل، أترك غرزتين وفي الثالثة أعمل حشو. 3 سلاسل، غرزتين أترك وأعمل في الثالثة حشو. أستمر إلى نهاية السطر. نلاحظ هنا لو حطيت أنا عملت 3 سلاسل وجيت عملت الثالثة، حيكون هنا 4. فأنا عادي هنا أخليه 1 2 3، بالرابعة أدخل في بالنسبة لآخر سطر لآخر الدور. تمام، هنا سويت 4، بعدين 3 سلاسل وأدخل في راس غرزة الحشو الأولى اللي أنا اشتغلتها. تمام، الآن أدخل هنا وأعمل حشو. أدخل في الفراغ أعمل حشو وأعمل حشو الثانية. الآن هنا حنعمل ورقة الشجر. لاحظي هذه ورقة الشجر كيف حنعملها. أنا خليتها كذا بهاي الطريقة، حتشوفي كيف طريقتها. عملت 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. تمام، أدخل في الغرزة الثانية وأعمل حشو.
بعدين ألف الخيط حول الإبرة، أدخل في الغرزة اللي بعدها وأعمل نصف عمود. تمام. أدخل في الغرزة اللي بعدها وأعمل عمود، هذا أول عمود، وبنفس المكان عمود، يعني عمودين بالغرزة الثالثة. وبعدها ألف الخيط حول الإبرة، أروح عند الغرزة الرابعة وأشتغل أيضا عمودين، 1 2. تمام. لاحظتي؟ الآن إيش أسوي؟ بعدين سلسلتين وأدخل هنا في نفس المكان وأعمل ماذا؟ غرزة منزلقة. بهاي الطريقة إحنا سوينا هذه. بعدها أسوي 5 سلاسل في أول تاني سلسلة، هدخل وأعمل حشو، ألف الخيط حول الإبرة، أروح في التاني وأعمل نصف عمود. بعدين في الثالثة حنعمل عمودين، 1 بنفس المكان الثاني. بالغرزة الرابعة هشتغل أيضا 2 عمود. تمام. بعدها سلسلتين وأدخل هنا ماذا؟ منزلقة. إيش أسوي؟ الآن أجي أروح عند الحلقة هذه الحلقة وأشتغل حشو. لاحظي أهي، خليتهم كذا طايرين بهذه الطريقة، هاي الورقة الأولى وهاي الورقة الثانية. تمام. الوردة حتنحط هنا، حنشوف بعدين كيف طريقة تركيبها، بس نيجي نشتغل الآن هنا. فأنا اشتغلت حشو وبعدين اشتغلت الورقة وبعدين مرة تانية نفس المكان حشو. تمام. الآن فوق هنا الحشو أعمل حشو، في الفراغ هذا هعمل 2 حشو، 1 2. فوق هذه الحشو هعمل حشو، في الفراغ اللي بعده أيضا هعمل 2 حشو. لاحظي حنترك 2 فراغين، يعني بعد ما أنا أعمل الورقة هذه حترك فراغين. الآن هنا فوق هذه الحشو أشتغل حشو. الآن هنا حنعمل ورقة، أول شيء أعمل حشو، بعدين الحشوة الثانية، بعدين حعمل الورقة اللي هي أول شيء 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. أجي أسوي في الغرزة الثانية حشو، بعدين نصف عمود، الغرزة اللي بعدها 2 عمود. تمام. الغرزة اللي بعدها الأخيرة 2 عمود. بعدها سلسلتين وأدخل في نفس المكان وأعمل ماذا؟ منزلقة. بعدها 5 سلاسل، في الغرزة الثانية أشتغل حشو، الغرزة اللي بعدها نصف عمود، الغرزة اللي بعدها عمودين، اللي بعدها عمودين. بعدها سلسلتين وأدخل في نفس المكان وأعمل ماذا؟ منزلقة. أروح مرة تانية للفراغ هنا على طول وأشتغل حشو، وبيكون عندي هذه الورقتين التانيين أهي، هاي الأولى وهاي الثانية. تمام. بعدها حروح فوق هذه الحشو هشتغل حشو، بعدين في هذا الفراغ أشتغل 2 حشو، فوق هذه الحشو أشتغل أيضا حشو، في الفراغ هذا أشتغل 2 حشو، فوق هذا الحشو هشتغل حشو. الآن تركت فراغين، أشتغل نفس الشيء هنا الورقة، وهكذا إلى نهاية السطر. يعني كل مرة حترك فراغين وبعدين حعمل الورقة، فراغين والورقة. طبعا خلصت جميع الأوراق، لاحظي، بس آخر واحدة بقالي فراغ واحد عادي. تمام، يعني مش مشكلة. تمام. حعمل هنا 2 حشو وحقفل بغرزة منزلقة. في أول حشو أرتفع السلسلة
وأقص الخيط. تمام، فمو مشكلة. بهاي الطريقة خلصنا الجزء الأخضر. بالنسبة عندي باقي خيط، تمام، هذا هعمله بإيش؟ السلاسل. كيف حنعمل السلاسل؟ حنلاحظ هعمل الاثنين خيطين مع بعض، حدمجهم اهي، تمام. هخلي شوية خيط وحبدأ أعمل سلاسل، عدد من السلاسل اهو. بهاي الطريقة حنعمل عدد من السلاسل، بحيث انه حيكون هذا الحبل اللي حنضم فيه آه تلبيسة. لاحظي بهاي الطريقة. وبعدها لما أكمل العدد المعين، انت كم يعني بحيث انه أكثر من 100 120 تدخليه بهاي الطريقة، مرة تحت مرة هاي اهو لفوق، وهكذا حتدخلي ده ايش على شكل زجزاج الين ما بيصير بهاي الطريقة اهو الحبل بهاي الطريقة علشان ينضم في نهاية الهاي. اربطيه واعملي ماذا اهي الربطة. حنعمل الربطة بهاي الطريقة، تمام. شوي هاي الربطة، حتحطي مسدس شمع هنا وتدخلي الخرزة وخلاص، وتقصي الخيط، وأيضا في نهاية الخرزة أيضا بتحطي مسدس شمع، بتثبت معاكي بهاي الطريقة الخرزة أهي، تمام. الآن بس حنيجي للجزء الثالث اللي هو ماذا؟ الورد. كيف حنشتغل ورد؟ طبعا أنا حكمل هذه بعدين. حنبدأ نشتغل الورد. طبعا أنا اخترت اللون الوردي، اختاري اللون اللي يعجبك. اختاري أيضا الإبرة اللي حابتها، هل تبغي خفيف، هل تبغي، أنا سويتها على نفس الإبرة، أبغاها تكون يعني كبيرة، تمام. لاحظي بالنسبة للمفرش أنا عملتها على إبرة 3، بالنسبة للتلبيسة عملتها على إبرة رقم 4. فشوفي كيف الفرق ما بينهم، هذه 4 وهذه 3. انت اختاري كيف تبغي الوردة. أنا حبيتها بهاي الطريقة فكملتها على هاي الطريقة. المفرش خليته بهاي الطريقة، انتي الإبرة اللي تبغيها. نفس الشيء طبعا المفرش كان 15 سلسلة، وأيضا عندك تلبيسة الكلينكس أيضا 15 سلسلة. لاحظي هعمل عقدة البداية، أحسب 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15، بس 15. لأن ألف الخيط حول الإبرة في ثالث سلسلة حدخل وأعمل عمود. هذا العمود الأول وهذا العمود الثاني والعمود الثالث في نفس المكان. لاحظي أروح للسلسلة اللي بعدها وأشتغل أيضا 3 عمود بنفس المكان، 1 2 3. أروح السلسلة اللي بعدها أشتغل أيضا 3 عمود، 1 2 3، طبعا إلى نهاية عدد السلاسل. هاي حكمل أنا 3 عمود في كل سلسلة. اشتغلت في كل السلاسل 3 عمود. الآن آخر واحدة اشتغلت أيضا 3 عمود في آخر سلسلة. حنشوف الآن حنعمل 3 سلاسل وأقفل بغرزة منزلقة في البداية أهي، تمام. أرتفع السلسلة، أخلي من الخيط شوية وأقص الخيط. الآن بإبرة التنظيف حنبدأ نلف الإبرة، نلف قصدي الوردة بهاي الطريقة، تمام، حول نفسها أهي. إيش أسوي الآن؟
أدخل هذا الخيط في إبرة التنظيف علشان أخيط أول حاجة ماذا؟ الوردة. تمام، أول شي أخيط هذا الجزء، بعدها أبدأ في القاعدة. طبعا الخياطة العادية بحيث إنه تثبت عندك ماذا؟ الوردة. تمام. بعدها تعالي لنص الإبرة، لنص الوردة، ثبتي أهو. تمام. الآن لاحظي معايا أهي هذه الوردة، حاجي عند مكان الورقة الشجر. تمام. أو نسيت هنا واحدة، عادي أنا بسوي واحدة تانية. تمام، عند أي ورقة. تمام، هنا أهي شوفي هاي الورقة، حاولي تفرديهم. شوفي هنا عندك هنا الحشو هذه، وهنا يعني حاجي أحط أول شي حدخل هنا في الحشو، في راس الحشو هذه حدخل الخيط الأول. لاحظي أهي هذا الخيط الأول. بعدها حتروحي هنا في نص الورقتين، ما بين الورقتين هنا أدخل ماذا؟ الخيط الثاني. أدخل الخيط الثاني بهاي الطريقة. تمام، أهو الخيطين للخلف أهو. اربطي الخيطين مع بعض ربطة محكمة. تمام، أهي أربط مرة، مرتين، ثلاثة، إلين ما أجي أحسها محكمة. أروح عند إبرة أصغر رقم 3 أو 3.5. تمام، أبدأ أدخل هاي الخيطين ما بين بتلات الوردة. لاحظي أهي. تمام، أدخل هنا، أجي أدخل من هنا، أدخل للجهة الثانية، أدخل ما بين البتلات. شوفي بهاي الطريقة، وأشد كمان أبغى مرة تانية أدخل، بحيث إني أنا أضمن إنها البتلات ما حتطلع. أحاول أدخل ما بين هنا البتلة الأخيرة فقط. لاحظي هنا أدخل خيط في البتلة الأخيرة هنا. شوفي عشان تكون أقص الزيادة. خلاص أنا ثبتها. أهي عندي ورقة الشجر هذه أهي، وهذه الوردة، وأسوي جميع الوردات طبعا. وأسوي كمان بعدين اللي هو الحزام أو الحبل. الآن بعد ما أنا أركب الوردات كلها على الهاي، طبعا أنت بتشوفيها مفرقة الوردات، حتقولي مو حلو حيكون، لا حيكون حلو. حنشوف لأنه حنضم بالحبل الوردات. لاحظي بهاي الشكل، وأجي أشد هذه الخيطين أهو، دخلت على شكل زقزاق، أجي أسحبهم الاثنين مع بعض أهو بهاي الطريقة. تمام، أعدل الوردات، أعدل كمان الكشكشة، أخليها مرتبة. لاحظي. تمام، بهاي الطريقة أهي. التعديل بيكون بعدين عليكي، أنت بتعدلي الكشكشة بحيث إنه تتساوى ما بين جميع الجهات أهي. خلاص
ركزت على هذه. تمام. الآن أربط وأسوي فيونكة بهاي الطريقة. اكتمل عندي ماذا؟ تلبيسة الكلينكس الرائعة والمميزة اللي هي جاية على ماذا؟ على طقم المفرش للكومودينو عند السرير بتعمليها، للطاولة، بغرفة الضيوف. رائع رائع جدا. وبتكوني تعملي، وممكن يكون أيضا رزقة ليكي في إنك تتعلمي هذه وتبيعي ويكون مصدر. بهذا خلصنا أحلى ورشة، ورشة تلبيسة الكلينكس. طبعا طقم مع ماذا؟ المفرش اللي احنا عملناه من قبل، مفرش الترند اللي هو بورد الجوري. بيكون حلو. أما يكون مصدر رزق ليكي بحيث إنه تعملي مثل هذا الطقم وتبيعيه أو تهديه على حسب ما أنت تبغي. جزاكم الله خير على حسن استماعكم. إن كنتي لسه مش مشتركة في قناتي اشتركي في قناتي، وما تنسينا من دعائك الخالص، وأيضا اللايك والتعليق. وجزاكم الله خير.